كل يوم يجيني السؤال شحال قيمة ال box الصحي. اولا هنا يعتمد على الا اذا كنت انا مدايره عرض box كما هذا box الاطفال، لكن هنايا الزبونه اختارت انها تدي من كل شيء ضعف. ال box هذا كان قيمته 160 ألف، في حليب نباتي، أرانب مغذية، غرانولا، شوكولا طلي ودبس تمر. الزبونة اختارت كل شيء بالضعف بصحتها، بالإضافة إلى زبدة الكاوكاو رطل ومجموعة من الحلويات باختيارها. هنا أكيد راح يتضاعف سعر ال box، كان حوالي قيمة 380 ألف، 390 ألف، مانيش شافية. ال box راح يكون إذا كان راح نديرلكم عرض راح يكون سعر محدد من طرفي انا، اما اذا كنتوا اخترتوا انتم منتجات على حسبكم يقدر يكون من 80 ألف حتى طلعوا السعر قد ما تحبوا، عدد المنتوجات اللي تديروهم. إذا عجبكم ال box هذا قولي لي وش حابين تشوفوا في box شهر ديسمبر. محضرت لكم مفاجآت وأكيد راح نستنى اختياراتكم نتوما تحت في التعليقات. سلام.